الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا هاجر قبل يقتل بشار للبحر يشكي معاناته على سفينة بلا بحار مع صغره يشيل عاته رضيع ما يعرف اللي صار رضيع ما يعرف اللي صار والحرب واسباب غاراته ذنبه ولد في لهيب النار وظلم في عهد ساداته ما يدري ان البحر معصورته نشرت الأخبار معصورته نشرت الأخبار بثت على الناس مساته مع أدل جنازته كبار خلى القهر يدفن رفاته من موت الأطفال شفت العار على العرب رس راياته يا الله يا القادر الجبار يا الله يا القادر الجبار يرفع لك الشام مشكاته قام يتفنن به الجزار بالدم يكتب بطولاته سلط على زمرة الفجار بشار نصر الله ولاته ذبح الطفولة على الأنظار ذبح الطفولة على الأنظار طبعا لهم وده هاته الحاكم المجرم الغدار يحشد على الطفل قواته ويسانده صاحب الكفار بشر ويسوي اسواته جرايم انسلها هالدار جرايم انسلها هالدار مسجلة في ملفاته يا شام لو ماتت الاحرار الحق يظهر بحساته لو ان دم العروبة حار ما كان ثار الطفل فاته الصمت سلم ولف ودار وارسل علينا تحياته يلا عسى الطاغي يا بشار يلا عسى الطاغي يا بشار يدخل جهنم بقواته.